كمان طفت الكاميرا مثل هيديك المرة صار فينا. حطينا حار كان مليان لهون، قلت له وين صار؟ انا كترته بين وليا الصوص. كترت، قلت كيف صار؟ بين المي للصراحة. بين المي. هلا خلينا نبلش اكل، ومين بحار حير، وفينا نزيد حار وفينا ما نزيد. وهيدا تحذير مي حيقولي، وهيدا عصير. واللي بيشرب بيخسر. يلا ما في شي ليمون العصير. اذا هلا شربنا اذا خسرنا. يلا هلا بس بتجيب انا شوب بحط ستيكس. بركة. يلا بزيد حار لانه انا كتير بحب الحار. رح يفضل واحد. يلا حطيت كتير. يلا 1 2 3. طب زاك حبي كتير حار، بس هو عن جد حار. حرحرت ليش؟ والله افتحها. هي ولاد البلاد. عن جد حرة. كتير قد ما اني هبلة كترت كتير حار. هي أكثر زومة أحمر. أنا زومة منه كتير أحمر، بس كتير حار. لو ما حطينا من هيدا الحار ما كنا كتير حرنا، صح؟ هو كتير بحرحر مع إننا كنا إحنا ضايقينه. بس طيبة. كتير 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 حار. كتير حار. شوفوا يمكن استسلم، يمكن استسلم. عندك مصدر كتير حار. بدي ما استسلمت. لك زومة، زوم اختي أحمر أحمر. لك أنا ايه. انا رح بلش يعني خلص انا واختي. كتير حرة عن جد. هلا بدنا نخلص، بدنا نضبون ونرجع لكم. هلا بنرجع لكم. يلا رح ضبهم ارجع لكم ارجع. هلا خلصنا
كتير كتير حرة وحياة الله. ما حدا يجربه يعني كتير. يعني أنا مثل ما ليه حطيت أنا شفتوني كيف كترت. انا هون هلا في شفت المي والهيدا أنا ولا ما شي. شربت ولا ولا هي. وهذا كان فيديو اليوم. كتير حرا من هون. إذا حبيتوه ما تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب، كومنت. اشارات. ما تنسوا تفعلوا الجرس إذا بتحبونا. باي. باي.